صاحب هاي الدراجة البلك عنده مسولك، لاف عليه سيم ومشلوع قلبه، كل ما يشده يفلت، كل ما يشده يفلت. قلت له راح اوريك اياه بلك مال ستوته. راح لاكثر من مصلح، قال له تنزل محرك وتنزل لي الكور تجيب لي اياه احفر لك اياه. المحرك ينزلونه ب15 والكور يحفرونه ب15 ب10، هذا ب 25 30. قلت له خويا جيب لي اياها ب5000 اسوي لك اياها وهي بمكانها. الاكثر من مصلح رايح ويقول له تنزل محرك وتنزل كور. يا اخوان ترى الكور ما ينزل بمكانه، اكو طريقه حلوة ومرتبة، ما تنزل البراده جوا للولفات ويعوجن عندك ومكانه وتحفره. شوف شوف هاي القلاوز ومكانه وتحفره، وهاي برينه وهاي برينه. شوف شلون طلعت البراده من عندها، شوف البراده، شفت؟ قطيع لاف عليه سيم وراح لاكثر من مصلح شارع عن قلبه. تنزل محرك ب15 وتحفره ب10 ب15 وتعال ذبله 25 30. خويا تجيب لي اياه للمحل اسوي لك اياه وانت واقف وانت موجود، اسوي لك اياه ب 5000 دينار. بعد شو تريد؟ دعما للفقراء. شوف خلنا نزوم لك عليه، ينحفر بمكانه شباب. لا حد يقول لك نزل محرك ولا حد يقول لك نزل كور. اي دراجة اي دراجة اي دراجة عندك جيب لي احفر لك اياه ب 5000 دينار. بعد شو تردون بالخدمة انا.